السلام عليكم، مساكم الله بالخير. هذه المزرعة اللي على طريق 800، على طريق 300. هذا القار، هذه جهة وهذه جهة، ومن هناك بالاخير جهة، ثلاث جهات. ترى صورناها قبل كم يوم، صورناها قبل كم يوم، بس اني جيت من نية. وهذاك من هناك مزرعة الجلال وطريق 300 مدخلها على طول، ومن هناك الجمعية، من هناك. عرفت؟ الحين جينا عند حرف التي، شايفين هذه الزاوية؟ كنا هناك الزاوية الثانية، شايف؟ شايف منا فيه سعة، يعني اللي يقول لك والله يمكن ودي بأن ممكن اقدم واخذ توسعة، ممكن يعني، الله العالم، لكن راعيها ما يشرط الشيء هذا، لكن هذه توقعات. وهذا قال الحين وضحت الموقع من الخارج، لأن ذيك المرة صورتها بدون موقع من الخارج. 50,000 مساحة صورنا لكم من الخارج، الحين بصور لكم من الداخل. مزرعة 50,000 على طريق 300، أفراد هيئة. شوف أحلى جو للتصوير، تخيل إنه غيم، عندك النافورة والجلسة هذه والخيمة، يحتاج بس مثلا زرع، ورد وما ورد وخضار، روعة. شوف مرتب، لا تنسى أدق التفاصيل انه مرتب. شوف شوف شوف، عشان اقول لكم المنظر حلو والترتيب حلو. مشاهدات وصلت 38,000، تخيل 38,000 الاسبوع اللي طاف على المزرعة هذه. يعني انا ما اقول لك شيء من فراغ. شوف الترتيب، شوف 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 يا جماعة، شيء مرتب، ولا اني مادح شيء، انتم تشوفونه معاي حاليا. ترى انا اخوك بتكلم عفوي، يعني ما عندي تصنع او مجاملة. ترى هناك ثيل، كله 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 ثيل مزروع قبل، بس العامل سافر وما عاد صار فيه يسقونه. شايف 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 شايف، شوف الجلسة، يعني لو فيها كراسي هذه في الوقت الحالي روعة. الله يبارك لهم، آمين، الله يبارك لهم. شايف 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 شايف، أنا أصور لك الحين مستمتع. الله يبارك، الله يبارك. عجبني الباب هالشكل المنظر، يعني تخيل توك داخل، شايف تدش، شايف ما شاء الله تبارك الله، شايف من جميع، شايف الإنارة، حركات. وهذا الديوان ما شاء الله، الديوان الكبير، شايف شيء متعوب عليه. على فكرة الباب decoration حلو، شايف الباب شيء مرتب، شايف الباب شيء مرتب. وهذه مغاسل دورة المياه، هذه نطلع حق المطبخ والحوش والشيء. حوش يعني عندك ضيفة، ها ما تتضايق، لا ريح ولا شيء، اطبخ هنية صادم من الهواء، اموره طيبة. هذا المطبخ، هذا المطبخ، هذا جناح خاص حق الدواوين. غرفة، هذه غرفتين بينهن حمام، وهذه غرفة ماستر، وهذه غرفة ماستر، يعني وحدة، ثنتين، ثلاث، أربع، ثنتين ماستر وثنتين عاميات. أعطيكم بس لمحة شوي. هناك الارتواز، ملوحة الارتواز 4000. شايفين هذا مغطى، okay نظامه. وهذا باب طبعا من هناك، شايف ترى الشبه بعيد من هناك، يعني حتى فيه ممكن توسع، ولا اذا فيه مجال ممكن تصير. يعني حاطين خيمة وديوانية، خيمة وديوانية، وحاطين قاطع، ومن هناك بيت العائلة. قسم الرجال الثاني، مو الأول، الثاني. تدش في ديوانية. مغسلة، دورة مياه، مطبخ. شايف؟ وهذا يعني حق الشتاء لا يعلى عليه. هذه جلسة شتوية روعة. طبعا هذا حق العائلة، هذا بيت العائلة، هذاك حمام السباحة. ها هذا لا والله. اي حمام السباحة مغطى، المزرعة لا يعلى عليها، الله يبارك لها. وقولوا ما شاء الله. هذه صالة، مطبخ.